Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. كما وعدتكم من قبل انني غادي نشرح لكم كاع الدروس اللي قرينا في الدوره الثانيه اللي غادي يكون عندنا فيهم امتحان ان شاء الله بحول الله. وغادي اول حاجه غنبداو بها هنايا وهي لا ديفينيسيون دو تhéâtre. هانتوما شوفوا معايا. لو تhéâtre il a deux sens، عنده جوج ديال المعاني. منين كنقولوا لو تhéâtre alors soit كنقصدوا به un lieu destiné à la représentation de spectacles. Un lieu destiné à la représentation de spectacles، يعني المكان اللي كنمشيو كنقدموا فيه عروض، كنقدموا فيه مهرجانات، مسرحيات et ainsi de suite. donc كنسميوه لو تhéâtre، واللي كنسميوه بالدارجه اولا بالعربيه المسرح، يعني المكان اللي كنقدموا فيه. واخا المعنى الثاني ديالو سي لار دو لا ريبريزونطاسيون، يعني الفن، واللي لو سينونيم ديالو اون فرونسي نقدروا نقولوا عليه اون بيس دو تhéâtre. جوج ديال الكلمات بالعربيه اللي طبيعه الحال متباعدين، واللي هما المسرح والمسرحيه. المسرح هو المكان اللي كنقدموا فيه المسرحيه. منين كنقول لو تhéâtre يا اما كنقصد به لو ليو على حسب انا شنو قلت في الجمله. يا اما غنقول مثلا جو في او تhéâtre، انا غاديه، انا غنمشي للتياتر، يعني هنايا شنو كنقصد به؟ كنقصد به المكان، كنقصد به الخشبه اللي غادي نمشي ولا المكان اللي غنمشي نتفرج فيه في مسرحيه. ولا قلت باغ اكزومبل جو في regarder اون بيس دو تhéâtre، دونك هنايا راه كنقصد بها انا المسرحيه. بون نمشيو دابا لو تكست تhéâtral. شنو هو لو تكست تhéâtral؟ يعني النص مسرحي. il est écrit par un dramaturge، يعني le texte théâtral يعني النص المسرحي مكتوب. il est écrit par qui? par un dramaturge. Et ça veut dire quoi le dramaturge? Ça veut dire un auteur. L'auteur ou bien l'écrivain qui écrit une pièce de théâtre. يعني هذاك الكاتب اللي متخصص في الكتابة المسرحيات كنسميوه un dramaturge. ودابا غادي نهضروا على لا ستركتور دون بيس دو تhéâtre، يعني مناش كتكون عندي لا بيس دو تhéâtre. اول حاجه غنهضروا عليها هي التقسيم ديال لا بيس دو تhéâtre. alors le texte théâtral او la pièce de théâtre il est divisé en actes، يعني هي كتكون مقسمه لديزاكت. كيمكن يكون فيها جوج ديال لي زاكت، ثلاثه ديال لي زاكت، حتى خمسه ديال لي زاكت. لاكت بالفرنسيه c'est une partie d'une pièce de théâtre. بالعربيه كنسميوه الفصل، يعني الفصول، الفصل الاول او الفصل الثاني او الفصل الثالث. دونك ان acte الى بغينا لا ديفينيسيون ديالها en français واللي هي une partie d'une pièce de théâtre. alors un acte c'est une partie d'une pièce de théâtre وبالعربيه الفصل. alors هاد لاكت هذا حتى هو بالدور ديالو كينقسم لينا لدي سين، حتى هو كيكون فيه بزاف ديال لي سين. وشنو هي لا سين؟ هي المشهد. دونك كل اكت ممكن يكون فيه 3 د لي سين او 4 د لي سين او 5 د لي سين على حسب المسرحيه وعلى حسب الطول ديالها. اكت الاول مثلا غيكونوا فيه 3 د لي سين، حتى الاكت الثاني غيكونوا فيه 3 د لي سين، يعني المشاهد. حتى الاكت الثالث كيكونوا فيه 3 د لي سين. غادي نشرح لكم دابا هنايا لا سين. غتشوفوا عندي هنايا اون سين كيف ما قلنا قبيله باللي لو تhéâtre كيعني لو ليو وكيعني او ميم طون حتى اون بيس دو تhéâtre، مسرح ومسرحيه. حتى لا سين عندها جوج المعاني. منين كنقول لا سين كتعني المشهد، الحمد لله، كتعني المشهد واخا. ومنين كنقولوا عاود لا سين كتعني حتى الخشبه ديال المسرح، حتى هي عندها المعنى ديال المكان، يعني الخشبه ديال المسرح اللي كيكونوا كيمثلوا فوق منها الممثلين، وعندها المعنى الثاني اللي هي المشهد. منين كندوزو من واحد المشهد للمشهد، يعني باش غنفرقوا ما بين من فصل للفصل وما بين المشهد للمشهد. منين كندوزو من اكت 1 لاكت 2 كيكون عندي هنايا لو شونجمون دو ديكور، لو شونجمون دو ليو. يعني مثلا الفصل الاول كيكونوا مصورينه مثلا في واحد الدار، الفصل الثاني غيكونوا غيصوروه في الشارع مثلا.
هنا كنتسماو كندوزو من الفصل الاول للفصل الثاني، دو لاكت 1 ا لاكت 2. منين كنهضر على لا سين يعني غندوز من المشهد الاول للمشهد الثاني، كيكون عندي مثلا لا بريزونس دان نوفو بيرسوناج، يعني كيجينا واحد الشخصيه جديده اللي كتدخل لينا في داك المشهد. ودابا غادي ندوزو لو ليكسيك دو تياتر. في القسم عطيتكم كيلكو مو، يعني بعض الكلمات كي ابارتين او ليكسيك دو تياتر اللي داخلين في لو ليكسيك اولا في لو فوكابولير ديال لو تياتر. دابا هنا غنعطيكم كاع لي مو اللي غادي يكونوا ان شاء الله بحول الله في الامتحان. اول حاجه غادي نبداو بها وهي la définition du lexique. Ça veut dire quoi le lexique? Tous les mots qui ont une relation avec le théâtre. يعني كاع الكلمات اللي عندهم علاقة مع المسرح، هذا هو الليكسيك. اي كلمة منين كنسمعوها كنعرفوا انها عندها علاقة بالمسرح كتكون داخلة في لو ليكسيك دو تياتر. الوغ اول حاجة غنبداو بها وهي لاكت. الوغ ديجا شرحنا شنو هو ان اكت. L'acte, c'est la division d'une pièce de théâtre en grande partie. يعني تقسيم ديال la pièce de théâtre de grande partie، يعني واحد فصول كبيرة. إذا بغينا نزيدو نسهلو علينا la définition غادي نقولو tout simplement un acte c'est une partie d'une pièce de théâtre. غنعاود un acte c'est une partie d'une pièce de théâtre. ندوزو la scène. La scène, c'est la division d'un acte. يعني l'acte, une partie d'une pièce de théâtre, ou la scène, une partie d'un acte. واخا une partie d'un acte. Un dialogue, ça veut dire quoi un dialogue? C'est un échange de paroles. échange يعني تبادل الحوار. échange de paroles تبادل الحوار. كنقول ان ديالوغ، هذاك لو مو ديال ديا كيكون يعني بين جوج ديال الناس. ديالوغ يعني جوج ديال الناس كيتبادلوا الحوار. une réplique هي لا بارول دان بيرسوناج، يعني هذاك الكلام اللي كيكون كيقول واحد لو بيرسوناج كنسميوه une réplique. في لا بيس دو تياتر ولا في لو تكست تياترال ضروري كيكونوا عندي لي ديداسكالي. شنو هما لي ديداسكالي؟ واخا شرحتها لكم مرارا وتكرارا في القسم كاين بزاف اللي باقي ما فهماش. ديداسكالي la définition ديالها en français ce sont des indications scéniques. ديداسكالي ça veut dire indication scénique. من كنقول indication ça vient du verbe indiquer، يعني كتشير لينا اولا كتعطينا des informations sur quoi. عندي scénique ça veut dire sur la scène. مثلا عندي في المسرحيه اولا في لو تكست تياترال واحد لو بيرسوناج كيهضر وهو كيغوت. انا باش غنعرف انه كيغوت دونك غادي يجي الكاتب وغيكتب ليا هذاك لو جيست ديالو، هذاك التصرف ديالو غادي يكتبوا ليا اونتر بارونتيز. هذيك غنسميوها اون ديداسكالي. علاش؟ حيت عطاتنا معلومه على الطريقه ديال لو بيرسوناج وهو كيهضر. اذا كان شي واحد مثلا كيبكي باش غنعرف انه هو كيبكي غادي يقولها ليا لوتور لو دراماتورج هو اللي كيكتب لي ديداسكالي، غيقولها ليا في لا ديداسكالي يعني غتكون مكتوبه اونتر بارونتيز. دونك لو تكست تياترال كامل لي ديداسكالي كيكونوا يا اما مكتوبين اون ايتاليك يعني بواحد الكتابه رقيقه مختلفه على لا ريبليك، يا اما كيكونوا مكتوبين اونتر بارونتيز. ندوزو هنا لو مونولوج. منين كنقول مونولوج قرينا في الاول ديالوغ وقلنا ان ديالوغ كيكون واحد تبادل الحوار ما بين جوج ديال الاشخاص، جوج ديال الشخصيات كنسميوه ان ديالوغ ايشونج دو بارول. هنا عندي مونولوج. alors le monologue c'est un personnage, c'est quand le personnage s'adresse à lui-même. يعني منين كيكون هذاك الشخص كيهضر ولكن كيهضر مع راسو كنسميوه هذاك مونولوج.
عادي بحال فاش كنكونوا مثلا شي واحد في البيت بوحديته وكيكون كيهضر مع راسو. في المسرحيه كيكون حتى هو ان مونولوج، كيكون لو بيرسوناج بوحديته فوق الخشبه ديال المسرح وكيكون كيهضر غير مع راسو بحال كيفكر وكيفكر بالجهد. دونك كنسميو هذا ان مونولوج. ندوزو لي زوطخ مو ولا لي زوطخ تيرم. ما بقاش لينا بزاف. عندنا dramaturge. Bien sûr, عطيتكم la définition ديال dramaturge, c'est l'auteur d'une pièce de théâtre. يعني الكاتب اللي كيكتب لنا مسرحيات كنسميوها en français un dramaturge. عندي la partie. Alors سمعوني مزيان. La partie, غنقرا لكم بعدا la définition ديالها en français. Alors la partie, ce sont des paroles que le personnage dit à l'intention du public et que les autres personnages sur scène ne doivent pas entendre. شنو هي la partie? Parole يعني الكلام que le personnage dit يعني اللي واحد الشخصية كتقولها، ولمن كتقولها à l'intention du public يعني كتقولها لهذوك المتفرجين، ما كتقولهاش لشي واحد حداها، ماشي بحال لو ديالوج اللي الشخص كيهضر مع الشخص اولا الشخصيه كتهضر مع الشخصيه، وماشي لو مونولوج اللي الشخصيه كتهضر مع راسها. لا بارتي كيكون ديك الشخصيه كتهضر مع المتفرجين، يعني كيكون فوق الخشبه ديال المسرح كيكونوا معاه الممثلين ولكن هما كيديروا بحال ما كيسمعوهش حيت هو كيكون كيهضر مع الناس اللي كيتفرجوا فيه. شنو لا تيغال؟ C'est une longue suite de phrases prononcées par un même personnage sans interruption. يعني une longue suite de phrases يعني واحد الجمل، مجموعة ديال الجمل طويلة prononcée par un même personnage. كيكون كيهضر مثلا الشخصية كتكون كتهضر غير بوحديتها لواحد المدة طويلة، كتقول واحد الكلام طويل بزاف، ولكن حتى شي بيرسوناج ما كيقاطع داك الشخصية، كيكونوا كيسمعوا ولكن ما كيقاطعوهاش، كتاخذ هي واحد الوقت طويل وهي كتهضر غير بوحديتها ولكن كتهضر مع دوك لي بيرسوناج غير هما ما كيقاطعوهاش. هذه هي اللي كنسميوها لا تيراد. بون سالينا لو ليكسيك دو تيات، وهذا لو ليكسيك هذا كيخصو يتحفظ. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوه مزيان. الحصه المجيه ان شاء الله وغادي نكملوا داكشي اللي باقي لينا سورتو لي كاركتيرستيك دو لا سين ديكسبوزيسيون. بون فوالا، نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء مزيان ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله.